اجيبك للدروب سعد ونجيبك، متراهن عليك اصبح حبيبك. خليهم يزحفون تاليهم يندمون، انا غافل علي كل يوم اجيبك، ما ترهم الغير الا انا اجيبك. ولا حلت بركة. يا يابا قواك الله ام عبيد. الله لا يقويك ولا يوفقك، شو تريد من عندي؟ نهارك كله تفتر وراي. شنو؟ ماكو استريح. استريح شنو؟ شو شفتني نايب ضابط ريس عرفه وحده واقول لك استريح؟ ادري ماكو، تفضل. شنو قاعدة بمطعم انا؟ قاعدة ب coffee shop؟ شو هو بس انا والنارجيله؟ لا لا ابو عبيد، قصدي شنو ماكو ترحيب؟ شنو شايفني عريف حفل ورحب بيك؟ شو تريد انت؟ ام عبيد، ام عبيد، انا رايد رضاك ام عبيد يا با. تريد رضاي؟ هي. اذا صدق وتريد رضاي تولي منا وتعطيني عرض اشتافك. شوف ام عبيد، اها هذا عرض اشتافي، ايش رايك؟ اي يفيد يفيد مال حمل. ابويا ظهري اخ. كفو منك والله، كفو منك. أوه. اي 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 اقول لك ام عبيد، شفت هالايام على النارجيله. شا غير كله من ورا سعدون، قلب احترج على سعدون وجاي يدخن نارجيله. اقول لك جو. ترى النارجيله مضرة وكلها امراض، وانا اخاف تتضرر كلاتك. شنو شايفنا انا يونس محمود او تتضرر كلاتي؟ قصدي كلاتك ذن كلاتك. انا رحت للدكتور. إيه. قلت له اريد دواء ينسيني سعدون، وصف لي هاي النارجيله. انا الدواء اللي نسيك الحبيب اويلي، انت بس لو تخلين عينك علي يروح كل الضيم يا ام عبيد. اقول لك ام عبيد، قصدي جاي تحسين؟ جاي احس؟ إيه. خاب ضرب ثوى المعسل ريحت روحي. إيه. ضربت الثاني والله ارتاح جروحي. ضربت الثالث يا ابو بلقوسه احس ما يطلع دخان، احس النارجيله تاكل بروحي. روحك عزيزة هواي يا مرة، بسك ترك من ايدك هاي لا ينقطع حسك. حسي بلا يساعدون ما اريد اسمعه، اجرع سم بالكون بس كون رجعه. طيب. اطبخ اطبخ وافكر بيك محبوب سعدون، على مرقى حط الشاي عبالي معجون. أيوة. امشي. إيه. امشي وافكر بيك يا حلو العيون، سلمت على التمثال حسبالي سعدون. ام عبيد. شو تريد؟ ام عبيد، انا افكر بيك وزاحف عليك، قصدي مقور عليك، انت مرة وحدانية. انا الي الله وعبيد، وبعدين انا هم مقهورة عليك ابو بلقوسة. ابو بلقوسة، هيا با يا ويلي، صار لي شقد انا ما سامع هذا الحكي، صار لي هواي، اي والله من زمان ما سامعه. انا مكسور خاطري عليك. اي يابا صدق مكسور خاطرك علي، احكي بالله قولي. اي والله، اي والله، احكي، احكي يا ام عبيد. انا ردت ادز لك ناس يحجون وياك، بس قلت خاف تخجل. لا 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 ام عبيد اخفي، اريدك انت تحكين. اريد اسمع الحكي منك ام عبيد. احكي؟ احكي وكل اذان صاغيه. ابا بلغوسه. ونعومك. انت ولك مال زحيف، ولك انت لو تدور كل العراق ما تلقى مرة تصير لك. انت مو مال زحيف. انا لو دافنتك من اول حلقة موش احسن لي؟ انت لو تروح للاهرامات وهناك تنام احسن لك. هاي شنو ام عبيد؟ اخ اويلي يا حظ السليمة.